السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. با ما شفتونيش، انا رقدت البارح في الليل وفي النهار. J'étais KO, fatiguée. كيفت البارح بزاف في الليل، donc après رقدت. C'est bon. لا لا لا، شكون معايا؟ في خاطرك انس، في خاطرك راني مهمومة نقصر في مالك حبيبتي. Ça va والله je sais même pas quelle heure والله. نيشا سلام، راني مغبونة، صاروا شوية معايا. في خاطركم. مليكة bonjour، ça va؟ صباح النور. شوية مقلقة برك. Et toi حبيبة ça va؟ أنا مريضة وكمل عليا. الله وين جي دنيا بطوان هنا. والله الجارية تاع كادم صعب. نموت على الحاجة وردة الجزائرية برحبها. كانت مرت بليغ حمدي، ما كانتش الجارية تاعو كيما هي الجارية تاع كادم صاحب. اي واحد يجي يهضر على الجزائر. كيفت بزاف، حابة نهضر خطيني حابة نفرغ شنو ندير. مليكة je dormais la nuit la journée, le jour la nuit. عاوزيانا الكلب واش دار فيا. بكري كنت نعشقها مش عاوزيانا. وحشتها المليون. انس تقول لي روحي privé، تبالكش مازال ما طاش العقلية تاعي. انا مش تاع privé ومانيش تاع نيكان. اي توحشت المليون. شنو كي لا حاول. شوفي القاحبه اللي كلاشيتيني وضربت عليك البارح، شكوا نقول لك واحد الحاجة، انا نسيت نقول لك روحي نكي امك. Voilà جايبت لي زوج سطرين من القران توجي تفتيني عليهم. قال عبد الخطاب ولا ما نعرفش شنو رضي الله عنها، ما نعرفش. قال حافظه القران كامل انتي باش تهضري معايا قحبات. خرجي قدام ربي عريانه يكسيك. انا صواغيه دي وين صرات؟ في الجزائر ولا انتي وحدك؟ نحبك. Merci beaucoup مليكة. La soirée الوادي وين صرات؟ في الجزائر ولا صرات هنا في فرنسا؟ كباريات كل معمرين بنات ومعمرين نساء. واش كاين؟ واش هو جاي لمكة وما نعرفش يتكيف ومكة تشرب وين نشرب ونتكيف، انا تخلصي فيه. قحبه. انا عايشه la belle vie وانتي كحلي. كان عندي وجه واحد. خاصك تتكيفي، خاصك تعطي كلش بالدرجة يا قحبات. حشا ولاد بنات فاميلا. واحدة جات قالت لي ايه انايا عندي 28 وانا عايشة في l'étranger، بصح العقلية européenne بقات عقلية الجزائرية. يقعد عقلية الجزائر واش ندير لك انا؟ si نتيا ما عشتيش عشت انايا، ما شتيش شفت انايا، واش راح ندير لك انايا؟ Pourquoi tu me le dis زعما؟ Ça va me faire quoi؟ Qu'est-ce que je m'en fous؟ شوفوا رواحكم، شوفوا التمليك تاعكم. واحدة لابسة الحجاب وجاب 5 كيلو تاع مكياج وتقول لك انا لابسة الحجاب وانا ما نعرفش هو les ongles مركبين والدنيا. تمنيكم بالناس ولا تمنيكم شكون نتوما؟ كي تفكر الجزائر بلادي واش عندها، الكنوز اللي عندها. صوفيا سلام. ودبي داير قدك وما عندهاش واش عند الجزائر. راك شفتهم كيف عايشين وحنا كيف عايشين. Ça fait mal au cœur. Pourquoi ما نطوروش حنا؟ Parce que نعسو بعضانا. Non خاصنا كلشي نديرو en discret. علاش؟ Pourquoi تهضروا على حقوق الانسان وحابين الجزائر تتبدل وحابين نرشيو؟ انا ما نهضرش على الناس كل، انا الناس اللي عاسيني هذوما والله وحابين كلشي يتبدل. Pourquoi ما تبدلوش رواحكم؟ Pourquoi تجيبوا المصايب ديما للجزائر؟ C'est tout. بدلوا رواحكم شوية، خاصكم شوية هنا تطوروا. علاه نتيا par exemple حاسبه روحك تصلي، حاسبه روحك entre guillemets، على بالي بك انت ما تصليش، لابسه حجاب وما تصليش. قولي يعني كي تروحي تصلي زعما soi-disant، علاه ما تدعيليش؟ علاه ما تقوليش هذيك المراة ربي يهديها؟ علاه جاية زعما تكلاشي فيا كلبات؟ واش راح نقولك؟ وداك العيران الفضايح داك اللي صايرة درك في l'aéroport et tout داوهم. كيفاه انا اروح بمليون 1000 غو نجيب ومن بعد نخلي الكريدي لهنايا، وخصني واش ندير la famille des cadeaux، عندي 10 سنين ما هبطتش. اي من بعد كيفاه ندير؟ À la fin de compte نتعذب التعذاب هذا كل و 5 jours نقعد في alors que j'ai fait le vaccin. انا مازالت ما درتش ال vaccin، نهضر على الناس اللي راحوا البلاد ال vaccin. À la fin de compte تديهم l'hôtel و la police في les gendarmes la douane كلش واحد ما داير ماسك في البلاد. فهمتش؟ الماسك اللي خاصنا غير احنا نديرو الماسك ونديرو ال vaccin باش ندخلو البلاد تاعنا. انا نهضر على الناس هادوما اللي جاو تميتك حصلوا واللي حابين يروحوا، parce que انا نقول لكم صح، انا من comment dire كل واحد والظروف تاعو وكل واحد comment il est. Parce que انا برد قلبي من الجزائر، انا عاد ما نحبش نروح الجزائر. C'est pas que ما نحبش بلادي، الله غالب بلادي تبدلت بزاف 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 بزاف، عاد ما نحبش نروح ليها. وانا عاد عندي عقلية اخرى، voilà c'est pour ça. Sinon نحب بلادي ونحب التراب تاع بلادي، mais الله غالب غالب. نشوف ناس وحده معدية و20 معديين وراها ولا 100 قاعدين يبسبسوا لها، واحد معدية قاعد يقيس لها في كتافها، الاخرى يقيس لها في ترمتها، الاخرى يبان يطفي وراها، جابوا عليها بزاف بزاف. النساء محقورين بزاف في البلاد تاعنا، بزاف بزاف، متوفيين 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 متوفيين. والنص تاع la génération كاملة تاع الدراري تشرب في الكاشيات، يتشرب في الكاشيات زعما. سمع نقول لكم حاجة، انني ما نشربش الكاشيات، نشرب الكاشيات تاع les nerfs parce que je suis nerveuse، هذاك الدواء تاع الطبيب لا غير. Mais نتوما كتشربوا واحد الكاشيات، واحد الكاشيات يخلخلوكم الراس تاعكم، en plus ما بقيتوش تنيكو وتشربوا في فغا شو اسمها زبدة ديك الكاشيه ديك تاع توكاف فاكره ولا ما عرفتش اسمها، نسيت عليها. هذيك كي تقتل لكم كلش، les cellules تاع الزب تاعكم يموت. Et après jusqu'à quand نوليو DZ 404. Franchement, j'aime l'Algérie, mais je veux plus retourner. Ben oui, il y a de quoi. La vie, سلام حبيبة. Moi aussi algérienne, ça me fait rien. Ouais, voilà. Pourquoi؟ Parce qu'on souffre là-bas. كي انا قلت لكم كنت متزوجة مغربي ونروح plus المغرب كي الجزائر درك. ونحس روحي في بلادي الجزائر، المغرب والجزائر pour moi بلاد واحدة، وتونس وكلش بلاد واحدة، المغرب العربي. وتحياتي لكم كل. بصح انا عاد كنا نروح بلادي ما نشوفش روحي راني في بلادي، نشوف في روحي واحد بلاد اخرى ما عرفتش. كاين واحد الشعب ما نعرفوش انا، الشعب مش كلها، ما نهضرش، لكن كنت كاينه واحد الفئة 40% comme ça، ça va pas، تخلخلت من الراس تاعها، ما فهمتش. عادي يتعداو بزاف على النساء، ما فهمتش. حتى دا نساء ما تشوفش اختك نتايا تروح تبنيط نتا في ورا مرا كانوا في سوق فلاح ولا في je sais pas quoi، كانوا عاملين la chaîne et tout، قاعدين تبنيطوا في ورا، باش تحشموش تحشموش. والله ما فهمت والو. معلمين جايين يقريو وحدو نكتوهم وخاطي وخاطي وخاطي، تحكموا المرات تفيوليوها وديروا فيها المحال هذاك كل. Pourquoi؟ علاش زعما؟ ما هضرش على الرجال كلها، قلت لكم كاينين 40% sont comme ça. تحقروا المراة حتى تعفسوها. علاه؟ لا تحضر تحقرني. Pourquoi تحقرني؟ شكون نتايا؟ Parce que اسمك راجل؟ انا تان كان يهز الرجل تانك. انا خص ال loyer تاعي، نعيش في ولادي. هاني كيما انت كيما انت كيما انت كيما انت كيما انايا. وشي ال problème؟ Parce que انت عندك زب، هاني عندي سوة انا تاني، بصح السوة تاعي محترمتها انايا. يعني صرا مبادي توقدو انتك باين منهم déjà. عرف كيفاه تبنيط على المرأة ما تعرفهاش تبنيط عليها، ما عرفتش. حيوانات السبوله خاصكم ساكت. هنشوف فيك الفيديوهات نهار كان قاعدين تنيكو ويجيونا يجيوني انا في ال privé وقاعد نشوف واش كاين صاير في الجزائر كل. ويخرجوا يقولك حنا بنات فاميله، حاشا بنات الفاميله وحاشا القحاب. هادوك نهضر على هادوك البنات اللي يحسبوها بنات فاميله، يحسبوها بنات فاميله وهما قحاب. Voilà، هادو هما الناس اللي نهضر عليهم. ونهضر على العطايين الاخرين هذيك حاشا الرجالة، نهضر الذكر parce que الراجل ما يديرش الشيء هذاك اللي قاعدة نقول فيه انايا. Oh putain، قالت لك la fois passée une vieille femme قالت لك elle a trouvé les spermes فوق ال manteau تاعها la sortie de bus، في البوس بعد حك روحو جاب روحو وفرغ عليها normal. حيوانات، حيوان. كي نقول حيوان، حيوان مليحة، كلمة مليحة هذه والله. parce que الحيوان متربي، حيوان يعني قدام الناس كل parce que ما عنده والو في الراس مسكين كيما الكلاب. ما فهمتش ça vient d'où هذا المشكل تاعك. C'est pour ça انا ما بقيتش نجي للجزائر، و surtout درك قالك 1000 اورو. انا مش نهضر على الناس هادو مساكن c'est tout اللي عندهم ما عندهمش قلبه ما قاصح كيما قلبي انا. قلبي انا قصح. انا قعدت نشوف الحقره كيف دايرة في البلاد. الزيت جايبينه في شكاره تاع بلاستيك، الحليب من عام الاول ما كانش حليب حتى لدركاش البلاد ما فيهاش حليب. حنا عندنا 68 ماركة تاع حليب. كيفاه ما يكونش قلبي انا؟ كيفاه ما نهبلش انايا؟ C'est tout à fait normal انا نبقى جزيريه quand même. Tu ne fermeras plus. T'as dit que tu... Ah, t'as dit que tu ne fumeras plus. Ouais. Là, j'ai fumé, ma soeur. Là, je n'étais pas bien et tout, je fumais. Là, excuse-moi. Parce qu'il y a des choses que ça se passe comme ça va pas. Voilà, في البلاد et tout. يا عندنا دراهم، عندنا كلش، mais pourquoi البلاد كيما هاك؟ Pourquoi الناس مش حابة تتطور؟ هي مش غير الحكومة برك يعني، او الشعب تاعنا كيما قلت لكم كاين 40% مش حاب يتربى ما فاهم والو. كيما ناس حابين يجيو هنا لفرنسا، علاه واش حيديروا في فرنسا؟ فرنسا خلات فيا، خلتني بالدمومات نشرشر في قلبي كما عم بالكمش. عم بالكم فرنسا هادي ساهله؟ Jusqu'à maintenant راني قاعدة نسوفري كما عم بالكمش. عندي des problèmes en ce moment مانيش حابة نهضر فيهم، c'est tout. Parce que كاينين يشفاو فيها وكاين اللي راح يقولوا يحسن عونها. مالينا كلطي مكة، كلطي مكة، ما عرفتش. اختي انا jamais نعلت فيديو، non mais c'est rien، اني c'est rien، انا كي نهضرو c'est tout، حنا قاعدين نحكيو مع بعضنا c'est tout، يعني مش قاعدة نهضر على واحد spécialement، الله غالب c'est tout voilà. كثرت الحقره بزاف في بلادنا tout ça، فهمتش؟ مساكن بزاف ils font trop de mal et tout، قاعدين نسوفريو والله، ربي يعلم بينا. واحد عايش بلا غيصار، واحد بال maladie، واحد خدام قليل اللي خدام، واللي خدام ماشي هو يتوش le SMIC 1200 واش ديالو 1200 اورو، يخلص ال loyer، il s'occupe ses enfants، واش هو زعما تقول لك quotient familial، واش كاين quotient familial على 100 اورو اللي يعطيوها له. انت ال basket هذيك تاعو برك 2180 اورو، واش كاين؟ ما كان والو. انا وحده كيما انا كون جي انا ولادي خاصني ما نعرف قد المليون، pourquoi faire؟ باش نجي pourquoi؟ باش نجي نشوف الشعب هذاك اللي مش متربي حشام اللي ما يستاهلهاش. Sinon بلادي مليحة، بلادي مليحة وفيها واحد المناطق روعه، mais لا غالب شعب لا غالب مش متربي. وانا نقولها لكم الشعب مش متربي حاشا اللي ما يستاهلوش. مرا وحدها ما تقدرش تخرج، علاه؟ علاه à ce point-là عندك la dalle à ce point-là؟ نيك امك وحطو في الحيط ما قدرتيش تحكم فيه. نحير في الناس هذوما اللي الزب تاعهم يغلبهم. والله بنات فاميلة هذوما القحيبات اللي لابينا بنات فاميلة، هذوما زوز اللي نهضر عليهم انا، ما نهضرش على ناس اخرين. تهضر فيا انتيا ودرتي ودرتي درتي، انا مدايره ونقول فيه، نقول فيه قدام ربي عباد، وشوفي انتي اللي مدايره en cachette. يضحكوني غير هذوك اللي يروحوا للحج، هاو رايح زوز مرات، هاو رايح 4 مرات، هاو رايح 5 مرات، وخاطر هذوك الدراهم هذوك كل يديو فيهم كل عام المسجد، يقولك باش يعملوا بهم حوايج ملاح. ما فكرتوش حتى كاش نهار ديروا un foyer هكا pour les femmes هذوك اللي يرقدوا برا، اللي عندهم des enfants، les femmes هذوكا، ها والله اللي ما عندهمش des enfants، كل واحدة والظروف تاعها كيفاه خرجت برا، كيفاه لقات روحها برا. واحدة سحتتها مرت خوها، واحدة سحتتها مرت اجلها، واحدة طلقت ما فهمتش، واحدة زوز عليها راجلها يخرجها. يعني كاينه الف حاجة وحاجه وحاجه على المراة هذيك تلقى روحها برا كيما هاك، وعلى المراة هذيك تتوصل حتى تولي تعطي. علاه؟ Parce que كاين حقوق في الانسان في الجزائر، ما كانش حقوق في الانسان الجزائري، ما كانش الحقوق. Donc كي تشوفوا واحدة تعطي لها تهضروا عليها، علاه تهضروا عليها؟ هاي تعطي parce que ما كانش حقوق. كنا هذوك اللي تروحوا بهم الحج 2 مرات 3 مرات واللي تدو فيهم الجمامع قاعدين تسرقوا فيهم، هذوك الكل، هذوك كلك درتو حاجة les femmes comme ça. نقول كاين femme، عم بالكم une femme كي تخرج برا الزقاق الحيوانات المفترسة كل توقف عليها، كل تحب تنيكها، كل تضربها لها. Alors arrêtez, arrêtez de dire n'importe quoi, arrêtez de dire c'est les femmes c'est des putes. Les femmes c'est pas des putes, je suis désolée. اللي كيجي عليها معاها والولد القحبه والقحبه، حاشا الرجالة يقلبها قحبه c'est tout. كاينين الرجالة يديو النساء تاعهم يعطيو voilà باش يجيبوا لهم الدراهم يعيشين في دارهم et tout، ويخرج برا ويقول لك انا راجل et tout. زبي نعرف الراجل، نعرف الراجل من العطاي bien très bien، وما كان حتى واحد ولد قحبه حاشا ولاد فاميله يجي انا ينعت لي c'est quoi un homme entre ذكر et entre un homme، pourquoi انا قاعدة وحدي ma tranquillité. وكي قلت لكم انا عندي مشاكل، attention تقولوا oui عندها مشاكل parce que عندها صاحبها ولا عندها un truc comme ça المشاكل. Non ما عنديش مشكل انا هذاك، انا مبقيتش نحب، مبقيتش نعشق. الراجل الوحيد اللي حبيته في حياتي هو mon père، ربي يرحمه. السلام عليكم، من هنا رفعت الجلسة. Parce que وكان راجل حن فيا وكان راجل ما خلاش فيها مرة من الاخر. Malgré هذاك الرجال عشت معاهم des périodes ملاح، des périodes non، comme tous les couples، mais خلاو فيا des cicatrices، des cicatrices وجعتني vraiment jusqu'à وصلتني المرحلة هذه اللي قاعدين تشوفوا فيها كيف تخرج وحده من ال quartier تاعها ما خرجتش. تعرف غير تروح مع صاحبها يضرب لها فيه من اللورا باش يخليها تقعد vierge. والله لا كان هناك déjà جيت تهضر فيه انا. رواحي كولي من الزبل كيما كليت انا، ورقدي برا كيما رقدت انايا، واكسبي من بعد دراهم tout ça، ولبسي وحوسي وديري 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 وديري، ودخلي ال milieu هذا، دخلي ال milieu تاع القحاب، دخلي ال milieu تاع العطايين، دخلي تاع ال milieu تاع الناس ملاح، دخلي ال milieu تاع البزنس، دخلي ال milieu تاع شفت المليح واللي مش مليح. انتي جي تهضري فينا اللي ماك فاهمه والو. وحوسي وحوسي كيما حوسينا. مليكة je vis en Algérie mais je sors jamais. Oui اختي، علاه تخرجي وعلاه تخرجي؟ Parce que الشعب مش متربي حشا ولاد الفاميلة. Pourquoi تخرجي؟ تخرجي قالوا لي نهار كامل في وراك يمرروا لك المعيشة تاعك. انا كي نروح البلاد عم بالك ما نخرجش، j'aime pas sortir. نخرجك في العشية هكا نروح juste ال marché c'est tout، نلبس واحد جلابه وندير واحد فولاره هكا فوق راسي، ندير des lunettes ونهبط نشوف في ال marché داك، نشوف الخضرة. تعجبني ديك الخضرة بزاف parce que كلشي جديد. تعجبني بلادي ديك ال marché، الناس كيعودوا طالعين هابطين. ولكن عاود مروحة et tout نروح نشوف les magasins، نشري des cadeaux ولا نشري حوايج كيما الفريك ولا التمر تاع البلاد tout ça باش نروح. Sinon ما نحبش نخرج، fatiguée، نروح غير نتكا c'est tout. حتى la famille ما نحبش نروح نشوف عند، ما نروحش عند غير ساعة ساعة كي يعرضوني ولا حاجة c'est tout. عندي عقلية أخرى أنا، ما عنديش عقلية تاع السنيات هذوك تلمو بيهم و هاي فلانة دارت. ما عنديش الوقت أنا باش نخمم في فلانة دارت، وأنا مالي من أساس واش دخلني أنا فلانة كي دير والله ما دير، je m'en fous. أنا كي تجي وحدة تهضر لي وحدة نقولها يا أختي ما تهضريليش، je m'en fous. تقولي ليش؟ Qu'est-ce que j'en ai à foutre de sa vie. انا كي نريح نحب راسي tranquille، نحكم un bouquin ونقراه، ولا ندخل في التليفون تاعي نسمع كاش محاضرة ولا حاجة نتعلمها هنايا. نهضرش في الناس هنايا، ça m'intéresse pas الناس. انا عندي كي المسلم كي الكافر كي اليهودي كل كيف كيف، نحب الناس كل، وما عندي حتى مشكل مع اي واحد نعرفه. يحبني نحبو، لي كرهني نكره. انا مديره كيما هكا، je fais pas du mal، والله je fais pas du mal. قولوا السلام عليكم. مليحة سلام حبيبه. طلعوا لي messages بزاف ما قريتش. ربي يرحمه مليكة، je suis désolée، ربي يرحمه ان شاء الله. C'est ton père، oui ربي يرحمه. انا بقينا يتامى يتامى وجاجل، وعندنا اليتامى ومش مخلينا tranquilles، قاعدين يبعبصوا فينا. حاب العطايين قاعدين يبعبصوا فينا، مش مخبين، مش حابين يخليونا نعيشوا. شوف هادي اللي هضرت فيها par exemple، نعطيو un exemple. هي حابة تعري، انت قلتي طلعت ب les vues parce que نتعرى انا، تعري انت si ça marche، si عندك انت في الراس تاعك تتعراي وباش يطلع les vues تاعك، علاه ما تخرجيش كيما راسك كيما انايا هكا، ولي تهضري derrière التليفون وتتعراي ونشوفوا الا كان جبتي المشاهدة. الا كانت هي في دماغك تماك Parce que انا اللبسه تاعي كيما كانت، كنتي عم بالك نتعرى، parce que انتي جاهله. انتي شو نقول لك؟ انتي ما تعرفيش تلبسي، c'est pas ça. انتي في الجزائر ما لقيتيش كيفاه تنيكي الدنيا، راكي يضربوا لك فيه من اللورا ومن القدام، حاشا بنات الفاميلا. ما نهضرش على تقول ادم القاحيب اللي لعبها بنات الفاميلا، خاص حتى القاحيب تاعك يضربوك فيه من اللورا ومن القدام، وعادي و normal، وتبدلي كل يوم راجل وعادي normal، وتخرجي بوجهك صحيح وتهضري فيه. انا عندي 5 سنين وانا متلقاو ما ناكليش راجل. T'as بزاف. تا شوف، عندي la liberté نخرج وقتا نحب وندخل وقتا نحب، واحد ما يصرف فيا. عندي les moyens ونخرج ونروح نعطي لك كيما. بصح انا السوا تاعك ما كانش راجل vraiment اللي يحب وقلبه vraiment ما نعطيلو السوا. انا ما نروحش كيما هاك نعطي، c'est tout. وتكون واحد العلاقة تاعي بيه راح تطول شوية، مش هذا اليوم مع هذا واليوم مع هذا. واستفدت انا؟ والو، استفدت والو. نضحكي ملكة والله، واستفدت؟ ما كان والو، على غير طبعبيص طبعبيص هذاك نروح نبعبص روحي وحدي، ونروح لواحد comme ça يلوحوا فيها comme ça pour rien du tout. والله كلاتك حكا وحدك في الدار تاعي قحبات. جيبوا السب لرواحكم، راح نقولك انا خاطيه، انتوما تجيبوا السب لرواحكم. ما نهضرش عليك، نهضر على هذه كلاشاتني وحايد مش عاجبهم الحال. كي كنت في الخراء العينية ما لقيت حتى واحد، دوك جاي واحد زعما حين عندي صاحي يقول لي non, il faut pas faire ça. Non, c'est pas qu'il faut pas faire ça, il faut faire ça. انا عجبتني الحالة ديال فيها، il faut faire ça. تسناش تسالينيش، parce que كنت محتاجه باباهم قلت حتى واحد جابهم لي، ni ليا ni لولادي. انا نحكي لكم واحد l'histoire برك. واحد القحبه ولا كانت تسمعيني روحي نيكي يمك، والله ماني لاتيا بيك، بس la vérité نقولها. انايا النهار طحت بيا millionnaire بزاف، وطحت في chaise roulante، كنت فيها quelque temps millionnaire. وين دا بود وين جاه ما هبلو. واه قلت لكم واحدة بنت بلادي، زعما بنت بلادي، بنت ال quartier تاعي. قلت انا كي بنت ال quartier تاعي نطلبها et tout، ما كاين حتى مشكل. ماشي نقول لا ما نعرفش انيس، ما نعرفش. قولي قلت لها يا اختي طايحة بيا اليامات هذيا، عيشك كي تروحي تقضي شري لي paquet تاع فرينه. عرفتي شري paquet تاع فرينه؟ Parce que ما لقيتش ناكل انا ولادي، ما لقيتش خبزه باش ناكلها انا ولادي. Ça fait pas longtemps هادي صرات لي. تعرفوا واش قالت لي؟ استنبي. المهم قالت لي بعينيها c'est tout، ما قالتليش لي انايا bah c'est comment je fais. واحد قالت تقول الناس تقول لهم انا تطلب فيها فرينه ما نعرفش هو فرينه واش تسوى 30 سنتيم، 30 سنتيم فرينه باش نعجنها باش ندير خبزه لولادي ياكلوها. مالينا انا راكم الاعلى. راحت قالت الناس شيعتني قدام الناس كل، بصح طاحت في واحد المراة فحله بنت بلادي، هذيك مش من la ville تاعي jusqu'à maintenant نعرف، فحله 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 ومرات صح، مراة بمعنى الكلمة. كي نقول لك مراة c'est مراة، كانش راجل يدور بها هكا ولا حاجة، بصح تجيبها منين ما يكونوش فحله. راحت مسكينه سمعت، عيطت لي في التليفون قالت لي descends en bas، لقيتها مسكينه شرات لي فرينه وتقدت لي كلش وجابت لي même la vaisselle. Merci beaucoup حبيبتي. قولاتك برك جبت لي البنان et tout، جبت لي واحد العرمة تاع البنان. دارت ليا وسحقتني هذيك تاع الفرينة. خرجت قلت لاباس بيا بخير، الحمد لله ارتحت. وليت ندير في الكاطو، وليت الشخشوخة، وليت نبيع sur internet، نبيع في الحوانت، نبيع كلش، ça va، هزيت روحي الحمد لله، الحمد لله يا ربي شكرتك. دارت ايام وجات ايام، ça fait pas longtemps جاتني من هنا، عيطت لي juste من balcon، parce que عم بالها تقرب الباب تاعي، عم بالها comment ça va se passer. قالت لي اخرجي، حبيت نهضر معاك باش نقعدو نهضرو. ما عنديش الوقت، انا مش خارجه، ما عنديش الوقت، j'ai trucs à faire moi. قالت لي حبيت juste نهضر معاك وتوحشتك وسمحي لي، وفي العيد ما كانش téléphone، numéro téléphone. قلت لها نقول لك واحد الحاجه، انا ما عيطت حتى واحد في العيد، ولا عن بالي لا ما جاية سامعه اخبارها، جاية باش نروندي لها service، mais service هذاك ما نرونديولكش، نرونديش ساهل على العين والراس، كون لقيتك في وقت شده oui انا تاني كنرونديلك service. والو المشكل تاعك ساهل، الو un coup de téléphone يفرى المشكل تاعك، بصح لا لا ما نرونديش. قال لي راسي ما ترونديش service، جاتني في راسي، قالتها لي انا، حكمتها لي القردة انا، كيما ديري نديرلك، هو tourne نهار ليك ونهار عليك، من عندي هذا، هذه الدنيا هك، طابطي تطلعي طابطي تطلعي، c'est comme ça. عبالكم حبيت juste نقولك، حبيت نفهم واحد الناس هكا ما فهموش، مش نتوما، مش les fans تاعي هذوما الناس، de temps en temps هكا واحد يدخل الفيديو تاعي يخلي واحد commentaire bizarre. انا نقول لكم واحد الحاجة، الناس هذوما انا les fans تاعي يعرفوني، ومن النهار الاول يعرفوني تكيف، ويعرفوني de temps en temps à l'occasion هكا تكون زاخره هكا ولا حاجة، وعارفيني مش منافقه، والشي اللي في قلبي نخرجو ونهضرو، عارفين كلش على حياتي. Donc نتوما يعني حابين تبدلوا la chaîne هذه، ما تقدروش تبدلوا la chaîne هذه، la chaîne هذه تقعد كيما هك. انا مانيش حابه je ressemble à personne، انا مش حابة نشبه حتى لواحد. انا في القناة تاعها، انا مش ديري في القناة تاعها، انا حابة تكون عندي القناة تاعي spéciale تاعي و les fans تاعي وحدهم، مانيش حابة نشبه الاخرين. الاخرين ما يطيحوش، انا نطيح، مش نطيح respect ليكم نتوما حبابي، mais des fois سمحوا لي، des fois je m'énerve هكا، ولا je fais des sketchs comédie هكا باش juste باش نضحكو، c'est tout. هذه la chaîne c'est pas حاجة méchant ولا حاجة، non c'est pas manque de respect. تيماتينا ناس هادي عم بالك اختي، والله البارح رقدت toute la nuit وزدت رقدت toute la journée، donc جيت نفيق نلقاها 1h du matin. Meka, je vais dormir. Je te souhaite une bonne journée. Merci beaucoup, Malika. خلي لي message Malika, comme ça on discute. البنات الدراري خليكم، gros bisous.